كبرت يا بنت يا فاتن، مش قادر انسى اليوم اللي اتولدت فيه. اتولدت ايه يا عصفوره؟ انا اكبر منك على فكره. الله، ده انت غلسه يا وما تفوتي، خلينا عيش اللحظه يا بنت. خد يا البس. نهار اسود، احنا اللي عملنا ده عصفور. يا نهار ازرق، بص شكلهم عامل ازاي؟ ده مش بعيد يخلفوا صراصير. خمسه بالحب يا دكتور. بنت ناتاشا. انا يا عصفور. كنت عايز اقول لك حاجه. على السكه وقعدت اجري كده، كنت عايز اتشكر لك يعني على وقفتك جنبي في موضوع البنت فاتن. ده اقل واجب يا عصفور، دي فاتن دي اختي. وبعدين يعني ربنا يعلم انت بالنسبه لي ايه. في جدعوه بنت ناتاشا. مع اللي بحبهم بس. عارفه انت بالنسبه لي حاجه كبيره قوي. من قلبك الكلام ده يا عصفور؟ لو لفيت الدنيا كلها وشفت حريم بعدك شعر راسي. ها؟ مش حالي اخت زيك يا بنت ناتاشا. اخت؟ ابلة سلمى. سلمى؟ ابلة سلمى. انا اهو. بس بقى. ازيك يا عصفور؟ وربنا ده الفرح نور. ده انا ما حسيتش انه فرح الا لما شفتك يا ست الكل. على فكره ما كنتش ناوي اجي، بس قلت اجي يعني واعمل الواجب. عملت الواجب او ما عملتهوش، كده كده هتنجحي وتاخدي الدرجه النهائيه كمان يا ست الكل. ما بالراحه على نفسك شويه يا اخوي، ده انت شويه شويه هتاخدها وتقعده في الكوش. ما تستني يا زفت انت. انا قلت طالما ما بترديش يبقى هتحلقي ومش هتيجي. ايه ده يا عصفور، هو انت معاك حد؟ لا مؤاخذة خدت منك عصفور، أصل ما خدتش بالي إنك واقفة. لا يا عنيا، وحتى لو مش واقفة، محدش يقدر ياخد مني تي عصفور أبدا، تي عصفور ده عامل زي الشتيمة لا مؤاخذة، بيلف يلف يلف ويرجع لي. إيه ده يا عصفور، أنت جايبني تهزاني ولا إيه؟ ما تلمي نفسك يا بنت ناتاشا، أنت مش عاملة لي احترام ولا إيه؟ أنت بتهزاني أنا عشان دي عصفور؟ وأضربك بالجزمة في قلب الفرح كمان يا ناتاشا. تجيلي تديها من وشي يا بنت ناتاشا. أشكال قذرة ومتسولة. يلا حصل خير. ولا يهمك يا ست الكل. بقول لك ايه يا عصفور؟ امورينا يا ست الكل. هو مش العريس اخو بيرم وكيل اعمال العنابي؟ اه هو ده صاحبي قوي العلم، انا وهو والعنابي من واحنا صغيرين شله واحده، ما نفترقش ابدا. هو واقف هناك اهو، عنده هولك.